السلام عليكم. بينما كنت أزاول عملي كان واحد الصديق maître nageur معنا نيت. المهم كانت واحد الغريقة، كان واحد السيد تيغرق، تلاح عليه بواحد القوة. بلاصة كان فيها الحد، البلاصة اللي تلاح فيها كان فيها الحد، وتباراليزات، تعنقر ليه العنق ديالو. واش غنقول لكم اخوتي، عيطنا للوقاية المدنية، السيد ما كيتنفسش يعني مشكل. عيطنا للوقاية المدنية، جاو بواحد السرعة ما يمكنش لينا نهزوه حنا من ديك البلاصة، ديك البلاصة اللي ما يمكنش لينا هزيناه حنا، حيت من الإنسان ملي كيتباراليزا كاين واحد الخطر كبير، ما يمكنش لك تهزو وتبقى تجري به في الحجار ولا تجري به في شي بلاصة في الرملة ولا هذا، خاصو باش يوصل بسرعة للإسعاف. جات الزودياك، هزوه في الزودياك مع الماء، والزودياك بقى المهم اش نقول لكم، زاد نخدم مزيان كتر، يعني زادو نخدوه مع الماء، كانت غادا به الزودياك. المهم وصل مسكين تشلل، وصلاتو l'ambulance، وصلو للسبيطار تشلل. المهم بقى مشلل واحد المدة مسكين، هو يتوفى ما كملش تقريبا واحد شهرين ولا 3 شهور وتوفى مسكين. إنا لله وإنا إليه راجعون. والعام الماجي خدم معنا خوه، عرفتي كان مسكين خدام، عرفتي واحد الحزن كبير، الأخ ديالو الصغير. اش غنقول لكم، واحد الحزن مسكين كان، عرفتي كيجلس وكيجلس في ديك المنطقة البلاصة فين مات خوه، عرفتي واحد الحزن كبير.